وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. أساتذة الأجلة وضيوفنا الأحبة والإخوة والأخوات، من المعلوم لديكم ونحن نعرف معرفة جيدة أن اليوم يوم القانون ويوم الديمقراطية، وإننا اجتمعنا هنا للاحتفال بيوم الجمهورية. وأنتم تعلمون أيها الإخوة والأخوات أن بلادنا بلاد جمهورية، بلاد ديمقراطية، ونحن من سكانها، وهي مولدنا ومسقط رأسنا، بها نشأنا وترعرعنا، ولنا خدمات عظيمة جليلة في تحرير البلاد. وبعد الجهود الجبارة من الأبطال والمجاهدين تحررت بلادنا من سيطرة الإنجليز الغلابة الغاشمة، ثم تولى الهنديون زمام الأمر من ذلك اليوم وجعلوا يحكمون عليها. أيها المستمعون والمستمعات، اليوم يوم 26 من شهر يناير، وهذا هو اليوم الذي تسمونه بيوم الجمهورية. وفي هذا اليوم التاريخ تنفذ القانون الجمهوري الديمقراطي على أفق الهند، وأعلن بالجمهورية لساكن الهند، وكل رجل منا سواء كان يتعلق بأي دين وملة يستحق حرية الرأي والفكر والملة والعقيدة، كي يتنفسوا السعداء في بيئة البلاد الحرة ويعيشوا بحرية كاملة، ويمهد العدل والإنصاف، ونحن نقضي على الظلم والعدوان، ونحدث في قلوبنا تلك العواطف، عواطف الاستماتة والتضحية للحرية، ولأننا نستطيع أن نبقي حريتنا وإن لم تحدث في قلوبنا تلك العواطف، عواطف الاستماتة والتضحية للحرية مثل أولئك الأبطال، فلا فائدة في تقديم هذا التقدير الفارغ الممجوج والتعظيم الرسمي. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.